السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، كيف حالكم؟ بخير؟ مستعدين نبداو لا كوريكسيون دي كونترول؟ اذا نبداو على بركة الله، وغادي نخدموا ثلاثة النماذج اللي غادي يخدمهم ان شاء الله تبارك وتعالى. غادي يكون مستعد 100% للكونترول. اذا قبل ما تبدا التصحيح، انا غادي نحط لكم الكونترول في لابوار ديسكريبسيون ديال لا فيديو، يعني نحط لكم لتحت ديال لا فيديو. شوف الكونترول وحاول معاه، حتى ملي تلقى مشكل عاد اجي شوف لا كوريكسيون. دونك اول حاجه في الكونترول كنكتبو هي لو نون اي لو برينون ديالنا. لو نون النسب، لو برينون الاسم. فوالا، من بعد كندوز نكتب القسم اللي انا فيه، مثلا السبعة، واحد، ولا الثامنة، جوج، ولا المهم انت كتقرا مثلا في الثانية. هذا كونترول ديال الثانية. دونك انا كتب دوزيام اني كوليج دو ا سي جروب مثلا 2. سي كلير، دو ا سي جروب 2. النيميرو مثلا في لا ليست ديالك، لا ليست اللي كتجي ديال الغياب، شحال الرقم ديالك فيها؟ مثلا 10 10. سي كلير صافي. دونك نكون ساليت لا نوت كتبها الاستاذ، وان شاء الله بغينا 20 على 20. تبارك الله عليكم. دونك نبداو. دونك ليكزارسيس الاول كومبليتي. ملي تشوف كومبليتي يعني اتميم لي فراز سويفونت، يعني الجمل التاليه. عندنا لي كوش، يعني الطبقات. لي كوش اتموسفيريك sont au nombre de 4. لي كوش اتموسفيريك 4. شكون هما؟ لا كوش الاولى شكون هي؟ هي تروبو تروبوسفير. تروبوسفير. دونك الطبقه الاولى هي تروبوسفير. دونك ليكزارسيس 1 8 النقاط. اذا خصنا نحاولوا نجيبوا اسئله كامله صحاح. كومبليتي لي فراز سويفونت، يعني اتمم الجمل التاليه. Donc, les couches d'atmosphère sont au nombre de 4. يعني les couches atmosphériques 4. كاين اللي قرأناهم 5، لكن ماشي مشكل بما انه هنا قال لنا راهم 4. صافي نعتبروا حنايا 4. دونك الخامسه الفوقانيه غنحيدوها. دونك كيل سون هاد لي كوش؟ دونك لا كوش الاولى شكون هي؟ لا كوش الاولى هي تروبوسفير. تري بيان، ديال الطبقه الاولى. دونك تروبوسفير غنكتبو هنا. الطبقه الثانيه شكون هي؟ هي ستراتوسفير. تري بيان. لا كوش الثالثه شكون هي؟ هي ميزوسفير. لا كوش الرابعه هي تيرموسفير. تري بيان، تيرموسفير ديال لا كوش الرابعه. دونك انا كتبت لي كوش بالترتيب. ensuite l'air est composé de gaz. شكون هو اللي الغاز اللي النسبه ديالو 21%؟ الغاز اللي النسبه ديالو 21%، حنا دابا في الثاني. الغاز اللي النسبه ديالو في الهواء 21% هو ديوكسيجين. دونك هنا نكتبو ديوكسيجين. اي لو غاز اللي النسبه ديالو 78% شكون هو؟ هو diazote. Très bien. On peut augmenter facilement le volume de l'air car elle est، يعني نقدر نكبر الحجم ديال الهواء. الا قدرت نكبر الحجم ديال الهواء، اش كنقول على الهواء في ديك لوكا؟ مثلا كيكون عندي الهواء محجوز في واحد المحقنه، وكنقدر نتيري المحقنه جات معوجه، وكنقدر نتيرو لو بيستون، كنقدر نجرو اللور هاد لو بيستون. دونك ملي كنجرو لو بيستون الحجم تيكبر. ديك الساعه اش كنقول على الهواء؟ كنقول ان الهواء في هاد الساعه كنقول انه، دونك هنا نكتبو ان الهواء اكسبونسيبل، يعني ان الهواء قابل للتوسع. اكسبونسيبل. تبارك الله عليكم. تري بيان. ensuite on peut augmenter facilement le volume. جاوبنا عليها.
le corps dessine tout corps dont les molécules sont composées de différents types d'atomes. Donc, احنا شفنا جوج الانواع ديال لي كور، شفنا الكور simple وشفنا le corps composé. Donc, le corps, le corps composé dessine tout corps dont les molécules sont composées de différents types d'atomes. Ou là, le corps simple هو اللي كيتكون من واحد les atomes اللي مختلفين. Donc هنا corps composé يعني واحد الجسم مركب. le corps composé هو اللي كيتكون بحال H2O كيتكون من deux atomes différents. C'est clair? Donc بما انه كيتكون من deux atomes différents نقولوا انه corps composé بحال O2 كيتكون من deux atomes ديال الاكسجين. دونك هذا كيتسمى corps simple. C'est clair? بحال H2 حتى هو corps simple. لكن اللي كيكونوا فيه جوج لي زاتوم مختلفين كيتسمى composé. تبارك الله عليكم. Très bien. هنا répondre par vrai ou faux. Répondre par vrai ou faux. Le vent est un mouvement vertical de l'air. يعني الهواء هو واحد الحركة عمودية. حنا شفنا أن الهواء هو حركة أفقية وليس حركة عمودية. Donc c'est faux. Le vent souffle d'une zone de à basse pression vers une zone à haute pression. يعني أن الهواء ينتقل من منطقة الضغط مرتفع إلى منطقة الضغط منخفض، وهذا جواب صحيح. La mésosphère joue un rôle important dans la communication sans fil. يعني أن la mésosphère هو الطبقة الثالثة أنه كيلعب واحد الدور مهم بالنسبة للتواصلات السلكية واللاسلكية. وحنا قلنا أن دوك لي ساتلايت كيكونوا سوا في لا ميزوسفير سوا في الترموسفير. دونك سي فري. L'air est compressible et non expansible. الهواء نقدروا نضغطوه ولكن ما نقدروش نوسعوه. دونك هذه باينة خطأ. Très bien. Entourer la bonne réponse. يعني ضع دائرة على الجواب الصحيح. Le symbole de l'atome d'hydrogène. معروف le symbole de l'atome d'hydrogène هو H. باينة. دونك هادو خاطئين. Si on comprime l'air sans volume ملي كنضغطو الهواء الحجم ديالو واش ينقص ولا augmente ولا ne varie pas. دونك الحجم ديالو diminue كينقص. عرفتوا علاش درنا الهيدروجين هنا؟ لأن كناخدو لا ليتر الأولى ولكن كناخدوها ماجوسكول. Lorsqu'on monte dans l'atmosphère, la pression diminue. Augmente, ne varie pas. من حدنا حنا كنطلعوا للفوق في الغلاف الجوي ولا بريسيون واش كينخفض ولا تيرتفع ولا نو شونج با. دونك تينخفض. دونك هذا هو الجواب الصحيح. Le modèle de l'atome se représente par. قلنا chaque atome كنعطيوها un modèle. دونك شنو هو لو موديل ديال l'atome؟ واش une sphère ولا un cercle ولا un carré؟ دونك une sphère كرية. حنا كنرسموها في طابلو في السبورة كتشوفوها على شكل دائري، لكن لي زاتوم سو سون دي بول كريات دي سفير. ليكزارسيس 2 كما كتشوفوا ليكزارسيس الاول ساهل، اذا كنتمنى انكم تكونوا جبتوا 8 النقاط كامله، وان شاء الله غتجيبوها من بعد ما تدربوا على التمارين. Parmi les formules suivantes, عندنا هاد لي فورميل هادو déterminer les molécules et les atomes. Donc نبداو بلي زاتوم هما الاولين. عندنا سي، عندنا فيها سامبل واحد رمز واحد، دونك سي راه اتوم. ensuite هادي فيها جوج، دونك هادي موليكول، هادي موليكول، دونك هادي فيها واحد ماجيسكول واحد مينيسكول، دونك هادي اتوم. وهي ديال الكويفر ال واحد ماجيسكول والثاني مينيسكول، دونك هادي ديال الالومنيوم، دونك حتى هي اتوم. سي كلير. دونك ما تدوخش الا شفتي جوج الحروف، لان هذا ماجيسكول والثاني مينيسكول. نفس الشيء هنا، اول ماجيسكول والثاني مينيسكول. ان سي ال، سي ال عندها سي كبيره كما كتشوفوا، و ال مينيسكول. اش حتى هي اتوم فيها غير سامبل واحد. ان ا الصوديوم حتى هو فيه الحرف الاول كبير والثاني صغير. نشوفوا اللي بقاو لينا سي او. سي او موليكول، علاش؟ لان فيها جوج لي سامبول مكتوبين ماجيسكول، يعني الكربون والاكسجين. ان اش 3 هادي باينه موليكول لان فيها جوج لي سامبول، وعاد هادي فيها 3 ديال لي زاتوم.
N2 رغم أن فيها أطوم وحدة لكن عندها جوج ديال N دونك يعني N2. O3 حتى هي سي اون موليكول. علاش؟ لأن فيها 3 ديال الأكسجين. هذه هي لا ستركتور ديال الأوزون. صافي دونك كتكون سالينا لي موليكول. Parmi les formules suivantes, déterminez les molécules d'un corps pur, simple et un corps pur composé. Donc عندنا جسم simple جسم خالص simple بسيط وعندنا جسم corps pur composé جسم خالص مركب. Donc O3 هو جسم عبارة عن موليكول وهاد الموليكول واش مركبة من بزاف لي زاتوم ولا من أطوم وحدة؟ مركبة من أطوم وحدة دونك غنسميوها كور بور سامبل. نفس الشيء H2 هاي H2 حتى هي سامبل لأن فيها نفس النوع ديال لاطوم نوع واحد ديال لي زاتوم اللي هو الهيدروجين. هذه فيها جوج الأنواع دونك كومبوزي نديروها هنا يعني مركبة من جوج لي زاتوم. Cl2 غتكون هنا لأنها مركبة من نوع واحد ديال لي زاتوم. سي كلير. CO غتكون هنا كومبوزي لأن فيها دو زاتوم مختلفين. HCl حتى هي كومبوزي لأن فيها دو زاتوم ديفيرون فيها الهيدروجين والكلور. O2 هنا لأن فيها ان سول تيب ديال لاطوم هو O. Na نفس الشيء Na2. NH3 تكون هنا لتحت. NH4 هادي كذلك KOH O كبيرة من طبيعتها OH حتى هي هادي سي اون موليكول. علاش؟ لأنها سي اون موليكول كومبوزي أو بيان كور بور كومبوزي لأن فيها دو زاتوم ديفيرون. تري بيان. انسويت لا كيسيون 3 كومبليتي لو طابلو سويفون. عندنا لا موليكول وعندنا لو موديل موليكولير ديالها ولا فورميل شيميك. دونك احيانا كيعطينا الاسم واحيانا كيعطينا لو موديل واحيانا كيعطينا لا فورميل شيميك. تري بيان. لو شنو كنعرفوا حنا لو شنو كاينه فيه؟ انت لما كنتيش عارف دير لو موديل ديال لا فورميل شيميك هي الاولى. لا فورميل شيميك ديال الماء هي H2O خصك تكون حافظها هي H2O. اذا H2O شنو فيها واحد لا موليكول واحد عفوا واحد لاطوم نوار l'atome rouge de l'oxygène l'ouest entouré par deux atomes blanches B. Deux atomes blancs ou là deux boules blanches يعني جوج كريات بيضاء. هذه الكرة الأولى ديال الهيدروجين وهذه الكرة الثانية ديال الهيدروجين يعني عندنا جوج ديال الهيدروجين وعندنا وحدة الوسط ديال الأكسجين اللي اللون ديالها روج. هذا النوار فيه وحدة نوار وفيه جوج روج. دونك وحدة نوار هي سي وجوج روج هي O2. دونك لا فورميل شيميك ديالو هي CO2. باش عرفتها CO2 اللي قلنا وحدة نوار والنوار هو الكربون وقلنا كاين جوج روج. اذا جوج روج هما اكسجين. دونك شكون هو هذا سميتو لو ديوكسيد. ايوا كتب السي لو ديوكسيد. المهم هذا راه احيانا القلم ما تيكتبش دونك غنكتبو هنا ديوكسيد دو كربون. صافي ديوكسيد دو كربون. تري بيان. دونك لو ديوكسيد دو كربون. ensuite دونك هنا كتبو ديوكسيد دو كربون في هاد الخانه هادي. تري بيان. ensuite عندنا N2 يعني عندنا دو زاتوم ليي مرتبطين على هذا الشكل. الازوت شفنا لا كولور ديالو كي داير. لا كولور ديالو بلو بي لا كولور ديالو بلو. واش كيتسمى هذا؟ كيتسمى ديازوت ازوت. اش كتعني دي؟ كتعني جوج وديجا شفناها في لي زيكزارسيس. حاولوا تخدموا لي زيكزارسيس باش تضبطوا هاد الامور ديالكم مزيان. تري بيان. ensuite عندنا ليكزارسيس لي ديمونسيون دون شامبر. واحد الابعاد ديال واحد الشامبر واحد البيت ماشي بيت وانما غرفه ديال واحد الغرفه شامبر عندها الطول ديالها العرض ديالها 3 متر
الطول ديالها 3.5 والارتفاع ديالها 2.6 متر. اولا نحسب لو فوليوم، طلب منا نحسب الفوليوم بالمتر كوب ومن بعد نحولوه للتر. دونك غنحتاجو هاد الورقه. سي كلير. اذا عندي واحد الشامبر باش تعرف الشامبر داير على هاد الشكل تقريبا، ياك العرض ديالو شحال، ولا نلاحظ الطول ديالو هو 3.5 والعرض ديالو هو هذا اللي هنا. العرض ديال هاد الشامبر هو 3 متر والارتفاع ديالو هو هذا 2.6. هذا الباب ديالو وهذا النافذه ديال داك الشامبر مثلا. سي كلير. قاعه فقط. اذا طلب مني نحسب الحجم ديالها. دونك الحجم هذا عنده شكل متوازي المستطيلات. اذا الحجم غيكون كيساوي هو الطول في العرض في الارتفاع. اذا الطول هو 3.5 في العرض اللي هو 3 مضروبة في 2.6. اذا النتيجة من طبيعة الحال باش نحسبوها خصنا الآلة الحاسبة. دائما تكون عندكم الآلة الحاسبة في مادة الفيزياء. من الافضل تستعملوها وتعودوا عليها دابا، ماشي تستنى نهار الكونترول عاد تبقاو تقلبوا ولا عاد تشريها وتبدا تتعلم ليها وتبقى تطيح في الاخطاء. دونك عندنا 3.5 مضروبه في 3 مضروبه في 2.6 والنتيجه هي 27.3. 27.3 عندنا المتر فوق المتر فوق المتر، دونك هي متر أس 3 اللي هي المتر كوب. دونك الحجم هو هذا. سي كلير. دونك الحجم هو هذا. نأطر الريزولطا باش نكون كنجاوب مزيان. دونك هادشي خصنا نكتبوه هنا لتحت. سي كلير. هاد الإجابة خصها تكتب هنا على هاد الشكل، يعني فقط ما غاديش ندير غير هاد الشكل. الشكل نديرو غير في الوسط باش نفهم، اما الإجابة خصها تكون على هاد الشكل هنا على هاد الطريقة باش تحصل على النقطة كاملة ديالك. جيد. ندوزو لابارتي الثانية ديال لا دوزيام كيسيون، ولكن هنا عفوا مازال ما ساليناش لابارتي الأولى. علاش؟ لأنه قال لنا حول الليتر، مازال ما حولناش. دونك باش نحولو الليتر خصنا نكونو كنعرفو داك الطابلو اللي عندنا اللي فيه العلاقة ما بين الوحدات ديال الحجم والوحدات ديال السعة. دونك عندنا المتر كوب كنقسموه على 3، ومن بعد منه عندنا الديسيمتر كوب كنقسموه حتى هو على 3، وهنا عندنا الليتر. وحنا شحال لقينا الحجم؟ لقينا هو 27.3 متر. دونك 27.3 غنكتب 7 هنا، ياك 7 هنا وجوج هنا 3 هنا. خصنا نحولو هنا الليتر، دونك غنزيد صفر هنا وصفر هنا. دونك الحجم بالليتر مازال ما ساليناش، خصنا نحولو الليتر. الحجم بالليتر هو 27,300 لتر. اونكادغي توجور الريزولطا باش نحصل على النقطة ديالي كاملة. دونك هذه هي الإجابة ديال الشق الثاني من هذا السؤال. دونك أنا حصلت على 1.5 ديالي. مزيان. ensuite calculer en mètres cubes puis en litres le volume de dioxygène dans le chambre. يعني نحسب الحجم ديال لو ديوكسيجين. واخا دابا عطوني شويه دماغكم. مزيان. دونك طلب مني يا سيدي انا عندي الحجم هو هذا بالمتر، وعندي الحجم كذلك بالليتر. مزيان. وطلب مني نحسب في الدوزيام كيسيون، طلب مني نحسب لو فوليوم ديال O2 الحجم ديال الديوكسيجين. انا كنعرف ان الحجم ديال الديوكسيجين فين في الهواء، ولا لو بورسونتاج ديالو هي 20%. سي كلير. الحجم ديال الهواء ديال لو ديوكسيجين ديال O2 في الهواء هو 20%. اذا كيفاش نلقى الحجم ديال الهواء في ديك الغرفه، عفوا ديال الديوكسيجين؟ هاد الغرفه شنو عندنا فيها؟ عندنا فيها لاغ، عندنا فيها الهواء، وهذا الهواء فيه جوج المكونات اساسيه، فيه 20% ديال O2 وفيه 80% ديال N2.
2 مزيان. اذا حنا طلبوا منا دابا في الاول نحسبوا فقط النسبه ديال ثنائي الاكسجين. اذا اللي كان فيه 80% 20% ديال الاكسجين كيفاش خصني نلقى الحجم ديالو؟ دونك الحجم تبع معايا غيساوي الفوليوم ديال ديك الشامبر فوا لو بورسونتاج ديال O2 مقسومه على 100. سي كلار. شحال هو لو فوليوم ديال الشامبر؟ شحال لقيناه بالمتر كوب؟ لقيناه 27.3. دونك هي 27.3 مضروبه في 20 مقسومه على 100. مشينا واحد الزيرو مع هاد الزيرو وغتبقى لنا هي 27.3 مضروبه في 2 مقسومه على 10. دونك خصنا الآلة الحاسبة بطبيعة الحال. دونك هي 27.3 مضروبة في 2 ومقسومة على 10. دونك لو فوليوم ديالو هو 5.48 متر كوب. دونك هذا هو الحجم ديال O2 بالمتر كوب. سي كلار. الا بغيناه بالليتر غنديرو في ديال O2 غيساوي هاد القيمه اللي لقينا بالليتر هي 27300 مضروبه في 20 مقسومه دائما على 100. مشينا الزيرو مع هاد الزيرو ومشينا الزيرو مع هاد الزيرو وغتبقى لينا 2730 مضروبه في 2. اذا الحجم ديالو بالليتر هو 5460 لتر. الحجم ديال O2 في ديك الغرفه بالليتر. كنتمنى تكونوا فهمتوا. Ensuite, ندوزو لا كيسيون 3. Expliquez pourquoi il faut aérer une chambre où se trouvent des gens. قال لك اسيدي علاش خصنا هاد الغرفه هادي اللي هضرنا عليها خصنا دائما نخليو النوافذ مفتوحه تكون ايغي. سي كلير. علاش كنديروا هاد النوافذ اصلا؟ باش يدخل الهواء. علاش؟ حنا حسبنا دابا لو بورسونتاج ديال لو ديوكسيجين، لو فوليوم ديال لو ديوكسيجين. شفتوا الغرفه شحال كبيره؟ فيها 27300 لتر. يلا شحال فيها ديال لو ديوكسيجين؟ يلا فيها 5460 من هذيك 27000. يلا 5460 لتر من الهواء. اذا هاد الكميه ديال لو ديوكسيجين في الهواء قليله. دونك اش غنكتبو هنا؟ غنكتبو كار لو بورسونتاج ou bien le volume يعني 3 car le volume de dioxygène dans le chambre car le volume de dioxygène dans le chambre est كي داير داك لو فوليوم مقارنه مع لو ديازوت. شوف لو بورسونتاج ديال الديازوت اللي بقات شحال كبير، يعني 27000 يلا فيها 5460 ديال لو ديوكسيجين. دونك car le volume de dioxygène dans le chambre est faible. ضعيف. سي كلار. est faible. ضعيف. سي كلار. دونك هادشي علاش il faut aérer les chambres. دونك هكا نكونو سالينا ليكزارسيس وكنكونو حصلنا على نقطة ممتازة. وردوا معايا البال هاد ليكزارسيس الاخر راه في الغالب كيتحط لكم كيغيروا لكم فقط الاعداد هنا. مثلا واحد يعطيك 4 واحد يعطيك 5 هنا واحد يعطيك 3 هنا. المهم كيغيروا الاعداد نفس الطريقة ديال الاشتغال باش غادي نحسب لو فوليوم ديال لو ديوكسيجين. وقدر يقول لي حسبت لو فوليوم ديال الديازوت بنفس الخاصيه اللي طبقنا كما شفتوا. وهاد النتيجه اللي هنا هاد السؤال ديما ليكسبليكاسيون هي نفسها. سي كلار.
وندوزو الكونترول الثاني. دونك الكونترول الثاني ليكزارسيس الاول 8 بوان كما العاده دائما ليكزارسيس الاول كيعطي 8 نقاط. كومبليتي لي فراز سويفونت يعني اكمل هذه الجمل التاليه. سي لا كوج دي فينومين ميتيورولوجيك يعني هي طبقه